انا يا اختي بغيت نجرب معكم حتى انايا هذيك الوصفة اليابانيه. غادي ناخذ جوج ديال perlé، غنزيد اختي الثاني حتى هوايا، غنزيد هنايا الثالث لحقاش درت المسوس والحلو غير باش تعرفوا. هنا ما غاديش ندير المونتاج باش يبان لكم كلشي. انا درت ثلاثة، منهم الحلو ومنهم المسوس، كيجي روعه. هذه ثاني مرة درتو واليوم قلت نجربو معاكم. انا يا اختي هذه القهوة غادي نكبو منها القدر اللي بغينا. هنا يعطيني الخليط بحال هكا، بحال المرة اللي فاتت. يمكن اخر وحده غادي تجربوا معاكم هي انا، ولكن ديري بهذه الطريقة ديالي زوينة. وغنبدا نستف تنكمل ونرجع معاكم. نقدر ندير ليه نقدر ما نديرش ليه المونتاج هذا الفيديو. هنا درنا ليه الجنجلان من الفوق كما هذيك المرة درتو جا غزال. درت هاد النوع ديال البسكوي، درت هاد جوج انواع ديال البسكوي. ملي غادي ندخلوها للثلاجه ونرد عليكم الخبر. وهنا يا اختي وجدات لينا، غادي ناخذ كما شفتي نسلي غادي نديروها عليها وغادي نرجع معكم. والله يا اختي تجات غزاله بهاد الطريقة كلها صحية. شوفي كي جات، وما فيهاش هذيك الحموضيه ديال القهوة اللي قالوا الناس ملي كتخلط القهوة مع داك دانون اولا داك الجبن. لا لا زوينة.